والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد۔ جمعے والے دن کے حوالے سے تین ضروری باتیں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ نمبر ایک کہ جمعے والے دن سورۃ الکہف کی تلاوت کرنا ایک بڑا عظیم عمل ہے۔ سورۃ الکہف اس کی تلاوت، اس کے لیے ایک مسئلہ یہ یاد رکھیں کہ 24 گھنٹوں میں اس کا جو ٹائم، یعنی آج غروب آفتاب سے اس کا ٹائم شروع ہو گیا ہے، اور کل غروب آفتاب، اس پورے ٹائم میں جس بھی وقت آپ سورۃ الکہف تلاوت کرنا چاہیں، ایک ہی نشست میں مکمل پڑھنا چاہیں یا کچھ ابھی پڑھ لیں، کچھ صبح پڑھ لیں، جس طرح بھی 24 گھنٹوں میں سورۃ الکہف کی تلاوت کرنا، اس کی بڑی عظمت ہے۔ دوسری یہ بات جمعے والے دن کے حوالے سے ایک حدیث ہے بڑی مشہور، سنن نسائی کے اندر، سنن ابی داؤد کے اندر۔ اس حدیث کو آپ نے بڑی توجہ سے سماعت کرنا ہے، اور بڑے بڑے علماء کا یہ کہنا ہے کہ اجر و ثواب کے لحاظ سے جو احادیث میں اجر و ثواب بیان ہوا ہے، اجر و ثواب کے لحاظ سے اس سے بڑھ کر کوئی روایت نہیں ہے۔ وہ حدیث یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، جو بندہ جمعے والے دن اچھی طرح غسل کرتا ہے اور پھر اس کے بعد مسجد کی طرف پیدل آنے کی کوشش کرتا ہے، وَمَشَىٰ لَمْ يَرْكَبْ، کہ وہ کوشش یہی کرتا ہے کہ پیدل جائے، لیکن اگر کوئی بندہ سوار ہو کے بھی نماز جمعہ کے لیے آئے گا تو وہ بھی ثواب سے محروم نہیں ہوگا۔ تیسری بات یہ ہے کہ وہ امام کے بالکل قریب آ کے، ممبر کے قریب آ کے بیٹھ جاتا ہے۔ اور نمبر 4، پورا جو خطبے کا ٹائم ہے اس میں کوئی ایسی لغو بات، کس سے بات چیت، لغو حرکت جو خطبہ کے منافی ہے، کس سے بات چیت، جس طرح دیکھیں نا خطبہ جاری ہوتا ہے اور بعض بندے لوگوں سے آ کے سلام کر رہے ہوتے ہیں، کیا حال ہے جی، دوران خطبہ جی، یہ درست نہیں ہے۔ کسی سے آ کے مصافحہ کرنا دوران خطبہ، یہ بالکل درست بات نہیں۔ پانچویں بات یہ، اچھی طرح غسل کرتا ہے، کوشش یہ کرتا ہے کہ مسجد کی طرف پیدل آتا ہے، لیکن سوار بھی ہو کر آئے گا، ثواب سے محروم نہیں ہوگا۔ تیسری بات، امام کے قریب ہو کے بیٹھتا ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ وہ بندہ خطبے کے دوران کوئی بھی لغو حرکت نہیں کرتا۔ اور پانچویں بات کہ وہ خطبہ سے پہلے، امام کے خطبہ شروع کرنے سے پہلے وہ مسجد کے اندر آ جاتا ہے۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو عظمت بیان فرمائی وہ آپ سماعت کریں۔ آپ نے فرمایا، اس بندے کو ہر قدم کے بدلے 1 سال کے قیام اور 1 سال کے روزوں کا اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرماتے ہیں۔ جو بندہ جمعے والے دن یہ 5 کام پابندی کے ساتھ کر لیتا ہے، میں دوبارہ دہراتا ہوں، اچھی طرح غسل کرتا ہے، مسجد کی طرف کوشش کرتا ہے کہ وہ پیدل آتا ہے، تیسری بات وہ امام کے قریب ہو کے بیٹھتا ہے، خالی جگہ پڑی پیچھے نہیں بیٹھتا، قریب ہو کے بیٹھتا ہے، اور چوتھی بات دوران خطبہ کوئی لغو حرکت نہیں کرتا، کس سے بات چیت، کوئی ایسی لغو حرکت جو خطبے کے منافی ہے وہ نہیں کرتا، اور پھر خطبے سے پہلے آ جاتا ہے، امام کا خطبہ شروع کرنے سے پہلے۔ تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو ہر قدم کے بدلے 1 سال کے قیام اور 1 سال کے روزوں کا اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرماتے ہیں۔ اور یہ ثواب یقینی ہے، ہم نے قیام کیا، شاید ہم سے ابھی قیام میں کوئی غلطی ہو گئی ہو، کوتاہی ہو گئی ہو، ہمیں پوری رات کے قیام کا ثواب بھی نہ ملے، لیکن یہ جو ثواب ہے یہ تو کنفرم ہے۔ اور کل ایک بھائی نے ایک سوال یہ کیا تھا، آخر میں اس سوال کا میں جواب دیتا ہوں۔ کل میں نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ جو بندہ لیٹ آتا ہے اور تراویح شروع ہو چکی ہے، وہ تراویح کے پیچھے اپنی فرض کی نیت کر کے فرض نماز پڑھ لیتا ہے، لیکن اس بھائی نے یہ سوال کیا کہ بیچ میں فرضوں کے بعد سنتیں ہیں، آپ نے یہ تو بتا دیا تھا کہ تراویح کی ترتیب آگے گنتی پوری کرنی ہے، تو سنتیں کب پڑھنی ہے؟ یاد رکھیں، سنتوں کے والے سے بھائی نے بہت اچھی ایک سوال کیا تھا کہ سنتیں جو ہیں وہ تراویح کے ساتھ، جماعت کے ساتھ نہیں پڑھنی،
वो सुनते हैं आपने बाद में, आखिर में पढ़ सकते हैं। इन सुन्नतों के हवाले से ये मसला अच्छी तरह याद रखें, जो भी नमाजों से पहले और नमाजों के बाद वाली सुन्नतें होती हैं वो जमात से नहीं पढ़ी जाएंगी, वो अकेले ही पढ़ी जाएंगी। तो वो अपने वित्रों के बाद भी अगर कोई बंदा मजबूरन पढ़ ले तो उसमें कोई मसला नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما
إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولكم نصف ما ترك أزواجكم من لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم إن الله كان عليما حكيما. وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن شيئا إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا
وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وأن تجمعوا بين الأختين وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله صلاة الوتر
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحم لنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا قاضي الحاجات. اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وعبادتنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية لله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله.